عسلامة، مرحبا بكم في قناتكم زكية شانيل. ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة وسعادة، ان شاء الله نهاركم زين، ان شاء الله نهاركم اسعد الايام. مرحبا بكم الكل في قناتكم. وحبيت نبدا معاكم الفيديو بالمناظر هذه المزيانة الطبيعية الخلابة. تصور مزيانين، وشكون ما يحبش الاخضر، وشكون ما يحبش الطبيعة. تصور هذوما على فكرة راهم صورناهم انا وخويا كي مشينا لتركيا. بصراحة تصور ولا أروع، واحد يصبح على مناظر هيك ما شاء الله. وإن شاء الله يعجبكم محتوى الفيديو ونتونسوا معنا. هنا باش بديت الروتين نتاعي، ما حبيتش نصور لكم كل شيء باش ما يجيكمش الفيديو طويل. هنا عندي كعبة رمان تو جابهم صاحب راجلي cadeau، يعطيهم الصحة بالمناسبة هذه، نشكرهم بارك الله فيهم. كملت نظفت كوجينتي، وباش ما يجيكمش الفيديو طول ما حبيتش نصور les détails الكل اللي هنا، خاطر باش نمشي نجيب بنتي من الكتاب. انا عملت فطور سريع، معنا عملت كمونيه باش نمشي نغطاها ونمشي نهبط نجيب بنتي من الكتاب، ومن بعد نكمل معاكم بقية الروتين نتاعي ان شاء الله. لهنا عندي بعد ما لهنا في نصور في الفيديو هذايا، جبت بنتي ça y est، بدلت حوايجي وكل، وهاني عندي كعبة حوت. قلت هيا فرد مرة خليني نرتاح فرد مرة، ننظفهم ونحضرهم ونفوحهم، نحطهم في boîte ونحطهم في الفريجيدير باش نطيب بهم العشاء. المهم لهنا ونخليكم مع بقية الفيديو. كان عجبكم الفيديو اعملوا اشتراك في القناة وفعلوا الجرس، فما مربع احمر مكتوب عليه s'abonner نزلوا عليه وباش يوصل، وفعلوا جرس كما قلت لكم باش يوصلكم كل جديد، كل فيديو نهبطوا يجيكم الاشعار نتاعو. وهنا عملت في الاخر بتاع الفيديو بعد حضرت قلت لكم الفطور نص النهار باش، وحضرت معاه كيك ان شاء الله نشاركها معاكم الكيك في فيديو قادم. وعملت العصير هذاك العصير عملته من قبل معناها وحطه في ال congélateur، خرجت منه معناها عصير قارص عملته frais وبنين برشا. نوريكم ان شاء الله طريقه، وكل حاجة باش نعملها ان شاء الله نوريكم الطريقة نتاعها، وان شاء الله الفيديوهات الجاية يكونوا فيهم الافادة، وان شاء الله باش زاد باش نوريكم حاجات تعملوها في دياركم ان شاء الله تستفيدوا منها. مثال خياطة، مش بالضرورة يكون عليه عندك ماكينة خياطة، تنجم هيك الحاجات الصغيرة تخيطهم معناها وحدك، معناها تنجم تخيل العبد معناها ينجم يخيطهم وحده ويعاون روحه، ينجم يبيع منهم، ينجم يعمل معناها المراة تعمل لروحها لبنتها، معناها تعاون روحها شوي خاطر الدنيا غالية. وحاصل نخليكم مع بقية الفيديو وفرجه ممتعة، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه، نبوسكم الكل. Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could put it in a machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that.